السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أشرح لكم كيفية اختراق فيسبوك، يعني تخمين ايميلات، ومو اي ايميل، يعني هو تخمين بس بامكانك انه تاخذ الحسابات المتاحة. يعني مثل ما يقول، اول شي ننسخ هذا الرابط، مثل ما تشوفون نسخته منه. نجي هنا، انا اخلي لكم هذا الرابط طبعا جوا الفيديو، خليه هنا، enter. هسه نبدي نخمن، نكتب يعني مثلا 1990، طي CV، تنسخ هذا copy. يعني شوي حاسبتي بالألماني، تقدر هي مكتوب copy يمك بال English أو بالعربي نسخ. طيب، استعداد الحساب، ندخل على هاي هنا. طيب، بحث ما انطانا نتيجة، شو نسوي؟ نجرب غيره. نرجع هنا 98، طيب CV، هسه طلعت لي حسابين. انطي هذا حسابي، انطي متابعة، اجي هنا ارجع انطي refresh، جتني هاي رسالة. انسخ هذا، هذا اعتقد حساب هندي او باكستاني، بس هي المهم تقدر تخمن اسماء وتخمن هاي، يعني لان على السريع خمنت ارقام، يعني اسماء عربية. خلي password جديد، متابعة، سوي عربي، نعرف ايش الصفحة الرئيسية. صار الحساب لي هذا مثل ما تشوفون. هسه اخذت الحساب، اقدر اخلي له ايميل جديد وازيل القديم، والحساب صار لي هذا. كل ما موجود بالشرح. اتمنى انه تشتركون بالقناة اذا عجبكم الفيديو، وتكتبون اي موضوع تحبون اشرح عليه، اشرحه وانا بخدمتكم ان شاء الله. اشوفكم بمقطع ثاني. تشوز.